يتم قطع اللهات بعناية باستخدام مشرط حتى تصبح حرة تماما ليتم إزالتها. كما ترى يمكن أن تسد اللهات أحيانا مجرى الهواء أثناء النوم، وهذا قد يسبب الشخير الشديد وانقطاع النفس أثناء النوم. غالبا ما يتم إجراء هذه العملية كحل أخير. بعد ذلك قد يعاني المرضى من التهاب في الحلق وصعوبة في البلع، وأثناء فترة التعافي ينصح بشدة بتجنب الأطعمة الحارة.